انا بالنسبة ليا كنت هذه هي المشاركة الثانية ديالي في الالعاب البارالمبيك. الحكم كنت شاركت في طوكيو. يعني راه الكثير اللي عارف هذه القصة ديالي انني شاركت في 1500 متر، كنت بقات لي غير 60 متر وكنت غادي نحصل على ميدالية، mais ما قسمهاش الله، كان وقع لي تشنج عضلي وطحت. ولكن يعني عاودت، يعني قلت هذه شوف الحياة كلها فرص، ما الانسان عايش في باقي عايش في هذه الحياة، يعني ما كايناش فرصة وحده في هذه الحياة. يعني كيف ما تنقول انا كاع الشباب، كاع الرياضيين، كاع اللي باغي يوصل لواحد الهدف، ما يبقاش يقول لا انا صافي ما قدرتش دابا صافي غنحبس. يعني غير الحكم من عندي انايا، يعني بقيت 3 سنين ديال التدريب ديال هذه باش انني نوصل للهدف اللي انا كنت كنحلم به منذ الصغر ديالي. انا بديت الالعاب القوى من وانا في الصغر ديالي، يعني عندي 5 سنين باديه الرياضة. يعني انا كيف ما قالت الاخت يسرا، انا كنت بديت مع les valides، من حكم ان لقيت بزاف ديال المعاناة من الشوف ديالي وداكشي، واتجهت الاتجاه ديال هاد الاعاقة ديال اعاقه بصريه، والحمد لله قدرت انني نحرز على جوج ديال les médailles. يعني ربي ما كتبليش في واحد الوقيته اللي كنت انا محتاجاها، ولكن منين صبرت ربي عوضني في جوج ديال les médailles و record، يعني شي حاجة اللي مفخرة للمغرب ومفخره ليا. وكنصح الشباب ويعني ما يحبسوش على الاحلام ديالهم والطموحات ديالهم، ونتمناو ان شاء الله اننا نزيدو نشرفوا المغرب ونرفعوا رايات المغرب. وكيف ما كنت قلت لك في الاول، يعني حتى البرقيه ديال سيدنا الله ينصرو كانت عرفتي كانت فرحه كبيرة تقريبا لينا كاملين، وغادي تزيدنا الا فخر واعتزاز باش اننا ديما نرفعوا رايات البلاد ان شاء الله. فعلا فعلا. الافاق فاطمة الزهراء، دابا شنو كيبان لك لوس انجلوس؟ من طبيعة الحال كلنا الرياضيين، يعني ملي كدير واحد الهدف يعني كتولي عندك طموحات كبر ان شاء الله. علاش لا؟ ان شاء الله ان شاء الله. يعني الشعب المغربي والجمهور كلشي موراكم دابا، راه يعني كيفرح لك الشعب المغربي وتيفرح لك سيدنا، راه يعني كتولي عندك واحد الطموح انك تزيد القدام، وانك les Jeux Olympiques ان شاء الله تزيد بنادم انسان يحطم ال record ديالو ويدير ميدالية ذهبية ويحافظ على اللقب ديالو ان شاء الله. وانتم ان شاء الله غتكونوا قاطره حتى المجموعة ديال الرياضيين اللي غادي يتبعوكم ان شاء الله، اللي هما في الوضعية ديال الاعاقة، شافوكم دابا وشافوا الناس كيفاش كيكبروا بكم وكيفاش القيمة اللي كتعطاكم، حتى انتم غادي تكونوا يعني تكونوا قدوة لهم ان شاء الله، تكونوا قدوة ان شاء الله. يعني الانسان ما يكونش يعني ما يخليش الاعاقة تكون عائق بالنسبة ليه انه يحقق الاحلام ديالو، راه حتى شي حاجة ما صعيبة في هذه الحياة. يعني الانسان يتوكل على الله وربي غيسر لكل واحد. ممتاز ممتاز.